خلوني أمورها في سبابة عمر العجوز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا على قناتي على اليوتيوب. مرة دخلتوا على طول سووا لي لايك كومنت سبسكرايب الحين فضلا وليس أمرا. أنا في هذا الفيديو حقول رأيي في الأغنية الجديدة اللي طلعت اللي هي اسمها لولا لشيخ الطريقة ولرؤى محمد نعيم. هذه الأغنية عملت ضجة في مواقع التواصل الاجتماعي، جاها انتقاد جدا كثير. هذه هي الأغنية اللي طلعت، هي عبارة عن وحدة ملموسة أو وحدة فيها سحر وبتسوي جلسة زار عشان تشفى أو شيء من هذا القبيل. وجاها انتقاد جدا جدا كثير، وأنا حشرح لكم في هذا الفيديو ليش. للناس اللي ما تعرف إيش هو الزار، أنا حشرح لكم إيش هو الزار. الزار خلينا نبدأ نقرأ هنا. تعتبر قارة أفريقيا من أكثر القارات التي تسكنها القبائل البدائية، وهي منطقة حيوية وفيها العديد من التجمعات الإنسانية الموجودة منذ القدم، مما يعني انتشار العديد من العادات الغربية بين شعوبها، وخصوصا إنها منطقة غنية جدا بالحضارات الإنسانية، وهذا جعل أبنائها يتوارثون عاداتهم وتقاليدهم الكثيرة عن آبائهم وأجدادهم، حتى أن الكثير من العادات الغربية التي انقرضت عند الكثير من الشعوب بقت حية لديهم. طيب، خصوصا أن العديد من أبناء القبائل الأفريقية بقوا متمسكين بحياتهم البدائية وعزلوا أنفسهم عن مواكبة التطورات الكثيرة ووسائل التواصل الاجتماعي. طيب كده نيجي الحين لتعريف الزار. أوكي، قيل إنه جاء في دائرة المعارف الإسلامية أن كلمة زار مشتقة من جار. طيب، جار اللي هو كبيرة إلهة الكوشيين التي يتغير اسمه لدى بعض الطوائف إلى يارو أو دارو، وظهر منه في إطار المسيحية الحبشية اسم روح شريرة هو زار، الذي استعاره المسيحيين الأحباش من بعض القبائل الوثنية. طيب كده نكمل. وعادة الزار واحدة من العادات القديمة والقبيحة التي تحمل داخلها الكثير من الشركيات، وهي تلبس شيطاني للإنسان. يبدأ الشخص المصاب بإصدار أصوات غريبة وتمتمات والقيام ببعض الحركات وطلب أشياء محددة من اللبس بلون محدد، وكذلك الأكل والشرب من الخمرة والتبغ اللي هو سجاير، وفقا لما يطلبه الشيطان لشياطينهم ومسيبيات، وكذلك لحظات تسمي الكشف إلى الشيطان يخبرهم معلومات عن شخص معين، وفي الغالب معلومات صحيحة. هنا في البوست الزول اللي كاتبه هنا كاتب في الغالب هي معلومات صحيحة. هذه المعلومة أنا بالنسبة لي أحسها إنها غلط. الشيطان كذاب وفي الغالب هي معلومات غير صحيحة. وهناك أنواع عديدة منه، مثل لولية الحبشية، لولا اللي جابوها في الأغنية هذه، لولا الحبشية. ويعني كذا بالواضح إنه الزار هذا حرام حرام حرام، لأنك أنت كذا تدخل في الشرك. في الأغنية بيقولوا الشيوخ حضروا والبخور طلق عليه لولا، الشيوخ حضروا والبخور طلق عليه لولا، الشيوخ حضروا والبخور طلقوا لولا. من هي لولا؟ أنا حقول لكم من هي لولا. في البوست هنا كاتبين إنه قيل الزار عنده أنواع خيوط. هذا أعتقد إنه قصدهم أنواع جنيين أو جنيات. يقول لك مثلا خيط اللولية أو لولا الحبشية دي، يقول لك شنو دي؟ بتلبس قميص أحمر وجنها صندلي وبتتكلم حبشي بكل طلاقة. هذه لولا الحبشية. وعندهم برضو تاني جنون أو خيوط زي ما بيقولوا مثلا خيط الخواجة بتاع الويسكي، بيتكلم إنجليزي ولابس برنيطة دي أنا بصراحة ما أعرف إيش البرنيطة. تاني عندك خيط بشير اللومي بتاع العرقي، ده جنه عرقي. تاني عندهم خيط الجياشي، طبعا ده بيلبس لبس عسكري كامل لأنه بيحب الجيش. خيط شاكر حلال المشاكل، طبعا ده زول نوباوي يعتقد أن أهل الزار بأنه يستطيع أن يساعد في حل أي مشكلة يتعرض له الشخص في حياته العامية. وبرضو كاتب هنا في البوست بتاعه إنه ومن الخيوط المعروفة أيضا الفلاتية والبرناوي ونمر الكندو، أزرق بندا، البندراوي، النمناوي، شلبي.
يا أخي انتوا يعني عايشين في عالم ثاني ولا بتلعبوا على الناس؟ يعني حتى الأسامي، حتى يقول لك مثلا الخواج إنه ويسكي، واللولة الحبشية تحب قميص أحمر جبنا صيدلية. يعني هذا كله، يعني انتوا ايش رايكم؟ مش شايفين انه يعني زي واحد بيلعب على شخص ولا بيستخف دماغه؟ ايش الجنية اللي تحب صندلية ولا تلبس لبس احمر؟ يعني هذا بحد ذاته يعني شايفينكم زي اغبياء بيلعبوا عليكم، عارفين كيف؟ وانه الزار هذا بالنسبه لي انا بصراحه ما كنت اعرف عنه كثير، وما كنت اعرف ايش هو. كنت يعني عارفه انه عادات وتقاليد سودانيه، لكن ايش هو بالضبط ما كنت عارفه. يعني هذه الاغنيه خلتني ابحث، خلتني اشوف ليش الناس بينتقدوا هذه الاغنيه، ليش بيقولوا الاغنيه هذه مو كويسه، ليش. بعدين اكتشفت انه الزار هذا سحر، يعني بذبح لغير الله. هم في الفيديو ذابحين دجاجة لغير الله، دجاجة أو ديك حاجة كده لغير الله، حاطين الشراب، طبعا الشراب الكحول قاعدة، السجاير قاعدة. هي لابسة أحمر، هم باعتقادهم إنها لولة الحبشية بتلبس أحمر جنة صندلية، حاطين هي رؤى لابسة فستان أحمر، لابسة توب أحمر. مسحت هنا وهنا بالدم. بعد ما ذبحوا لغير الله مسحت الدم هنا، ما ادري عشان تسوي لها ايش، تشفيها يعني مثلا. يعني بصراحة هذا كله يعني بيفتح ابواب مو كويسة. يعني في ناس مثلا يعصوا الله مثلا، يسووا معصية وانواع معصية كثيرة، مثلا الكذب، السرقة، كله موجود عادي. هذا انت بنفسك انت ماخذ ذنوبك. الحين انت ماخذ ذنوب اطفال صغار دايما قاعدين في السوشيال ميديا، بتفتح عينهم وتفتح عقلهم على اشياء هذا في الدين محرمة محرمة لسبب لانه هذه بتضر. يعني الجن يعني اكثر من ما يضرك ما حينفعك. الزار منتشر كثيرا في بعض الدول، الناس باعتقادهم انه هو عادات وتقاليد، هو ابدا مو عادات وتقاليد، هذا شرك بالله، هذا السحر وتلاعب مع الشياطين والجنون، وهذا من كبائر الذنوب. يعني انت لو سويت زار انت كذا تكون شركت بالله، يعني لازم تتوب إلى الله وترجع إلى الله. وهذه الأغنية خطيرة جدا على الشباب والناس اللي قاعدين في السوشيال ميديا وما فاهمين وما عاملين ريسيرش بحث إنه إيش أضرار الزار. يعني في ناس مثلا يبغوا يصيروا كول كده ومشاريخ الطريقة، هو رابها بيغني راب وعامل فيها كول وكذا. يعني انت كذا بتفتح عين الاطفال او الشباب انه خلاص انا ابقى اكون كول وكذا واكون يعني زوج شماسي زي ما بيقولوا زوج شماشي، انه اسوي زار وكذا. وانا بصراحة نسيت انه يعني في بداية الفيديو انه اقول لكم اي شخص هنا بيخاف من هذه الامور يطلع من الفيديو، هذا الفيديو مو لك انت يعني كان قلته في البداية لكن الحين اقول لكم انه اي زول بيخاف من هذه الامور ما يتابع الفيديو. في نقطة ثانية كمان ابغى اوضحها، انه ليش الزار منتشر بشكل كبير في بعض الدول، لانه الناس في فكرها انه ماشيين للشيخ. مثلا في ناس بيدعوا انهم شيوخ، بتكون مثلا عنده مكانة للناس، مثلا الناس بتحترمه لانه بيصلي بيصوم بحافظ القرآن، بيسوي كل اللي عليه، بيزكي بيدي زكاة، وهم الناس باعتقادهم انه ماشيين للشيخ. الشيخ هذا عشان عنده مكانة في المجتمع انه يقدر يصلح لهم امورهم يسووهم، وبيسوي الزار بطريقة غريبة عجيبة لهم هم، لكن هم بيسووها عشان في اعتقادهم انه هذا شيخ وهذا مو ساحر. لكن هذا يعني الناس لازم تكون عندها توعية وتبحث. يعني هذه كل الأشياء مكتوبة في القرآن. يعني مثلا الذبح لغير الله حرام، هذا شرك لله. الخمرة حرام، شرب السجائر برضو كمان معصية لله، وهذا كله مكتوب في القرآن. يعني أي شخص بيستدعي الجن عشان تسوي له أمور هذا ساحر وكافر وخارج من ملة الله، ولازم يتوب إلى الله توبة نصوحة عشان الله يغفر له بمشيئة الله، والله أعلم. وفي العادة والمعروف الناس اللي بتدعي إنها شيوخ وبيسووا الزار للناس مثلا في عندهم بيوتهم وكذا، يعني في العادة المعروف انه يعني يكونوا يعني مبهدلين، بيكونوا مرة فقيرين، بيكونوا عايشين في اماكن غير نظيفة،
مثلا ما نظيفين، ما بيستحموا، يعني بتكون حالتهم جدا سيئة. يعني الناس اللي بتسوي زارة ليش ما تفتح دماغكم شوية وتشوفوا انه هذا الشخص ما قادر يساعد نفسه ومعتمد على الفلوس اللي بتجي للناس المساكين عشان يعيش وعشان يعني يوفر لقمته يومه بيومه يومه بيومه. يعني ليش ما تشوفوا انه ليش هو حالته كده؟ هو لو يقدر يساعد الناس ليش ما يساعد نفسه اولا؟ خلينا نشوف الاغنية ايش تقول. الاغنية بتقول الشيوخ حضروا والبخور طلقوا ليلة لولا تفتح العلب وسوي في العجب يا لولا. يعني انا جدا مستغربة ليش هم بيقولوا تفتح العلب وتسوي في العجب يا لولا. لولا هذه شيطانة او جنية على حسب فهمهم او على حسب اعتقادهم. الجنية يعني حتى مكتوب في القرآن الله حصلنا جدا من الجن، هم ضعيفين جدا ضعيفين. يعني إذا قلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قرأت آية الكرسي، قرأت المعوذات، بتتحرق نهائيا. يعني لولا لو قريت الكرسي بالمعوذات وقلت بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بتتحرق تنتهي نهائيا. دي لو أصلا حقيقية وغير مفبركة. لولا هذه جنية ما عارفين انها حقيقية ولا ما حقيقية. يعني تسوي العجب كيف بدل ما تنادوا لولا ليش ما تنادوا لله؟ يعني هذا برضو كان استعانة لغير الله. عارفين كيف انه هم باعتقادهم انه لولا هي تقدر تفتح العلب وتسوي العجب انه مثلا تقضي لهم امورهم، وهذا كلام غير صحيح. خلينا نسمع ايش يقول في بداية مقطعه في الاغنية. خلينا نشوف هنا. العلب وسوي في العجب انا يا لولا. بالنهار والناس محترم قفل الزراير، بالليل بسك الناس وط حرام ودمي فاير متربي. يعني ده شنو يعني؟ قال لك بالنهار والناس محترم قافل الزراير، بالليل بسك الناس وقت حرامي ودمي فاير. ده شنو يعني؟ يعني التناقض هنا عالي جدا. يعني انت يعني زي ما بقولوا زي انت كده قلبت هوبة فيها. يعني التناقض هنا يعني ما شاء الله كده. مقتنع بنفسي ما بمزمي الفقيري، بكتب كلام مقدس ده ما شغل تجاري، روح شيخ الطريقة ما رواه البخاري. يعني انت كده بصراحة يعني ايش هذا الكلام؟ يعني اول شيء كل الباز اللي قالها بصراحة كده بالنسبة لي هاي كلها تحتاج مترجم أول شيء. وثاني شيء أنت ليش لك بالفقير بكتب كلام مقدس ما شغل تجاري، رواه شيخ الطريقة ما رواه البخاري. يعني البخاري هذا يعني هذا بالنسبة لي الكلام اللي قاله أحس إنه بيتحدى البخاري. الإمام البخاري من أهم الأئمة والعلماء في العالم الإسلامي، أنجز إنجاز جدا عظيم والتزم واجتهد بنقل العلم والثقافة في العالم الإسلامي. يعتبر صحيح البخاري من أحد الكتب الأساسية في السنة النبوية والحديث الشريف. وصحيح البخاري يعتبر من أصح الكتب بعد القرآن الكريم لما يحتويه من الحديث النبوية الشريفة بكل دقة. يعني هو لما قال انه رواه شيخ الطريقة ما رواه البخاري، انت بكذا بتكون يعني بتسوي زي تحدي مع البخاري، يعني انك مثلا احسن منه ولا كذا. نحن في الاسلام البخاري يعني من احد اهم الائمة في الاسلام والعلماء في الاسلام، والنهاية ما حتوصل مرحلة البخاري. يعني الكلام هذا اذا وصل للسعودية حيقيموا فيك الحد. انت كذا سبيت ناس الدين، انت كذا خليت نفسك شبه ملحد. يعني في ناس كثيرين في العالم الغربي حتى في العالم العربي ملحدين ما عندهم دين. مثلا هو كافر ما بيؤمن بالبخاري ما بيؤمن بالرسول ما عنده رب. هذا الشيء عادي جدا. انت لو ملحد قول انا ملحد. يعني انت ما حتقدر تتحدى واحد من ائمة المسلمين. يعني ممكن تتحدى اي شخص اخر. ممكن انت مش عامل فيها مثلا شماسي وكول كده واحد بتاع راب، ممكن تتحدى مثلا PDD، ممكن تتحدى فيوتشر، ممكن تتحدى 50 سنت، ممكن تتحدى اي شخص غير الائمة الاسلامية. وحتى الطريقة اللي قال فيها انه في اغنيته رواه الشيخ الطريقة ما رواه البخاري، يعني ليش كده؟ يعني حتى الطريقة اللي كتبها هذا مش في صحيح البخاري مكتوب رواه صحيح البخاري. يعني يا شيخ الطريقة حتى أنا اسمك بغير، ما المفروض يكون شيخ الطريقة. أنت يا أبو طراريقة. أبو طراريقة يعني أنت لو استلموك السعوديين
ممكن يقيموا فيك الحد. يعني هذا موضوع ما فيه لعب وأبدا. يعني المواضيع الحساسة اللي هي مثلا دين الإسلام نهاية ما تدخل فيه. في ناس ملحدين، يعني لا بيؤمنوا برب، لا بيؤمنوا بالرسل، لا بيؤمنوا بالدين، لا بيؤمنوا بأي شيء. بيؤمنوا بس إنه الإنسان يعيش وياكل يشرب يشتغل يموت وخلاص. وحتى هنا في أوروبا في بعض الناس مثلا عندهم كذا معتقد إنه مثلا لو الشخص يموت حيرجع للحياة مرة تانية كشجرة، حيرجع كزهرة، حيرجع كنسمة. يعني كذا، يعني عارفين كيف؟ يعني ملحدين وما عندهم دين ولا عندهم أي رب وكذا عادي. انت تكون ملحد وتكون كافر هذا عادي جدا، تكون مسيحي تكون اي ديانة هذا عادي. اما تتحدى ديانة الناس وتسيء للناس هذا هو المشكلة الثانية. شكرا جدا على متابعتكم لهذا الفيديو، ويلا خليكم مع السلامة.